السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال المانجمنت دو سيمستر 1، ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، اي اوسي ليكسبليكاسيون بور لا ليسونس فوندامونتال الإجازة الأساسية S1، اي بور لي زيتيديون لي كيقراو المانجمنت ولا l'organisation des entreprises ou l'entreprise et son environnement, les différents établissements publics ou privés. Donc la partie d'Elioma, c'est la partie numéro 26, اللي غتكون الابيرود رقم 9 ديال لي فونكسيون d'entreprise. Donc غنكملوا فونكسيون d'entreprise، غنشوفوا فونكسيون جديدة اللي هي parmi les fonctions essentielles في l'entreprise ضروري من الوجود ديالها، هي الفونكسيون RH ressources humaines، الموارد البشرية. يعني غنتكلموا على لا جيستيون دو ريسورس ايمان، GRH، تدبير الموارد البشرية. دونك لا فونكسيون دو ريسورس ايمان RH ولا جيستيون دو ريسورس ايمان GRH. دونك سي كوا لا GRH؟ La GRH, la gestion de ressources humaines, est l'une des principales fonctions de l'entreprise. كتعتبر من أهم لي فونكسيون اللي كاين في لونتربريز. حيت ضروري واحد الجيستيون ديال الريسورس ايمان. ريسورس ايمان يعني لي سالاري، العمال، يعني لي بيرسونيل ديال لونتربريز، ضروري خاصهم واحد الفونكسيون تكون خاصه بهم، يعني واحد السيرفيس ديالهم كيهتم بالمسائل ديالهم. دونك سي اون فونكسيون ريلاتيفمون جون. دونك هاد لا فونكسيون ريلاتيفمون جون يعني جديده، ماشي شي حاجه اللي كانت قديمه. علاش؟ car il apparaît historiquement après la fonction de production commerciale, comptable et financière. يعني les fonctions اللي كانوا قبل ما تبان fonction RH كان production commercialisation commerciale comptable et financière. RH يعني هي fonction جديدة، ماشي شي fonction كانت قديمة. علاش؟ لأنه كانوا في القديم ما كيعطوش أهمية للعمال والظروف ديالهم وداكشي، كاين العامل بحال شي ماشين. دونك la GRH, la gestion des ressources humaines, peut être définie comme quoi? La gestion des hommes au travail dans l'entreprise. هو تدبير العمال au travail، العمل، يعني تدبير les hommes au travail. هذا التعريف ديالها. GRH هي la gestion des hommes au travail dans l'entreprise. Autrement dit, GRH ولا la fonction RH هي واحد الفونكسيون اللي كتهتم بلي بيرسونيل، كتهتم بلي زافير دي بيرسونيل، يعني شي حوايج عندهم علاقه بلي بيرسونيل. دونك شنو هما هاد الحوايج هادو؟ شنو هما لي رول دو GRH؟ يعني هاد الفونكسيون دو ريسورس ايمان شنو كدير؟ دونك هاد شنو كدير الفونكسيون دو ريسورس ايمان؟ اول حاجه هي اللي مكلفه بالروكريتمون، توظيف، الروكريتمون. يعني دابا واحد لونتربريز بغات تخدم عمال جداد ولا دي بيرسونيل جداد، سالاري جداد. دونك فونكسيون RH هي اللي كتكلف بالروكريتمون، جميع لي زيتاب ديال الروكريتمون، ليتيد دو دوسي، ليتيد دي سي في ديالهم، هذاك لونتروتيان ديال لومبوش ديالهم، الروكريتمون ديالهم، لوغال ديالهم، ديك الميتينغ اللي كدير معاهم مقابلات، هي كتهتم بالروكريتمون، يعني التوظيف الشركه هي اللي كتهتم به. لي فورماسيون، لي بيرسونيل ولا لي سالاريي بغاو يديروا فورماسيون، يعني تكوين شي حاجه، دونك هي اللي كتهتم بالفورماسيون ديالهم. جيستيون دو كارير، هي لا جيستيون ديال لي كارير ديالهم، هي ديالهم لي كومبيتونس لي كارير ديالهم، المسار ديالهم كتهتم به الفونكسيون RH. جيستيون دي باي، يعني لي ريمونيراسيون دو ترافاي، ريمونيراسيون دي بيرسونيل، السالير ديالهم، لي بريم، لي زافونتاج، كلشي. لي بريستاسيون سوسيال، يعني دوك لي بريستاسيون سوسيال، لي سيرفيس سوسيو اللي كيشدو بحال السينيسيس، لا ميتويير، كيس دو روتريت، الامو اكسيتيرا، مالادي اوبليغاتوار، هما كتهتم بهم. دونك هادو هما لي رول ديال GRH: recrutement, formation, gestion de carrière, gestion de paye et prestations sociales. نشوفو دابا ايفوليسيون هيستوريك دو RH. كيما قلت لكم بان هاد لا فونكسيون RH هي واحد الفونكسيون جون، يعني ماشي حاجه قديمه. دونك شنو هو ليفوليسيون ديالها؟ ليفوليسيون ديال gestion de ressources humaines في une organisation. دونك هنايا كاين عندنا ثلاثه ديال لي موديل. كاين موديل كلاسيك، كاين موديل دو ريلاسيون ايمان، وكاين موديل مودرن. نبداو بالموديل كلاسيك اللي هو التايلوريزم. ما ديجا هضرت لكم وشرحت لكم فونكسيون دو برودكسيون. تايلوريزم ولا الموديل كلاسيك
ديال gestion de ressources humaines. Les ressources humaines est considéré comme un coût à minimiser. يعني les classiques ولا الموديل كلاسيك ولا التايلوريزم كانوا كيعتبروا بان الريسورس ايمان الموارد البشريه يعني بيرسونيل وبحال شي كو تكاليف بالنسبه للشركه. العمال كيعتبروا تكلفه كو، يعني خاصنا مينيميزيو، يعني كيعتبروا العمال بحال شي مارشانديز، خاصنا نقلبوا اننا نخدموا الناس باقل تكلفه. l'employé est considéré comme un facteur de production. كاين كيعتبروا ان العامل ك facteur de production. Donc l'entreprise خاصها تحاول انها تمينيميزي هاد لوكو ديال هاد الفاكتور. بالنسبه للموديل دو ليكول دو ريلاسيون ايمان RH، هنا دي زيكونوميست بحال ايرتون مايو، بحال ابراهام ماسلاو، بحال ماك غريغور اكسيتيرا. دونك هادو عطاو قيمه للريلاسيون ايمان، عطاو قيمه للريسورس ايمان. قالك بان لي ريسورس ايمان ne sont pas seulement un coût à minimiser. يعني كريتيك ديال الموديل كلاسيك، les ressources humaines ماشي هما واحد الكو اللي خاصنا نمينيزيوه، مي surtout c'est la notion de satisfaction des personnels qui compte. اهم حاجه بالنسبه لهم هو لا ساتيسفاكسيون دي بيرسونيل، خاص العامل يكون راضي على الشغل ديالو. يعني لونتربريز خاصها توفر الظروف لي كونديسيون المناسبه للبيرسونيل العامل ديالها باش يتلاقى راحته في لونتربريز. علاش؟ حيت لي غولاسيون ايمان لونتربريز من كتعطي فالور البيرسونيل ديالها، من كتهتم بلي غولاسيون ايمان ديالهم، من كتموتيفيهم، من كدير لهم دي كونديسيون دو طرافاي مزيانين، دونك هنا البروتيكتيفيتي ديالهم كتكون مزيانه. دونك الموديل دو ليكول دو غولاسيون ايمان تيقول لك بان لي ريسورس ايمان ماشي ان كو خصنا مينيميزيو، بالعكس لي ريسورس ايمان هو شي حاجه ان نوسيون دو ساتيسفاكسيون كي كونت او بيرسونيل. يعني خصنا نقلبوا على ساتيسفاكسيون دو بيرسونيل، يعني الغولاسيون ايمان، الموتيفاسيون اكسيتيرا. اخر موديل هو الموديل مودرن اللي كاين اكسيالمون. هنا كنهضروا على جيستيون مودرن دو RH دو ريلاسيون ايمان. دونك لوم اي ليسونس بريمورديال دو توت اورغانيزاسيون. كتعتبروا بان لوم هو ليسونس بريمورديال دو توت اورغانيزاسيون، يعني اهم حاجه ولا اهم سورس ديال لونتربريز ولا اهم فاكتور بالنسبه للشركه هو لوم. يعني لوم عنده امبورطونس كبيره في l'entreprise. Le personnel est considéré comme une ressource pour l'entreprise. العامل ولا الفونكسيونير ولا الموظف السالاري كيتعتبر ان ريسورس، مصدر مورد من الموارد ديال الشركه كي دوا بارتيسيبي à la gestion d'entreprise. هاد البيرسونيل ولا هاد السالاري خاصو يساهم في التسيير ديال لونتربريز. دونك هنا كنهضروا على لا جيستيون بارتيسيباتيف ولا الماناجمنت بارتيسيباتيف. دونك كيفاش كيساهم؟ باغ لينوفاسيون بالابتكارات ديالو، باغ لي زيدي ديالو، باغ انه تعطى ليه دي ريسبونسابيلتي، بريز فولونتير دي ريسبونسابيلتي، يعني فولونتير ماشي يعني شي حاجه اراديه، هو كيتحمل المسؤوليه. انت يقول لك انا بغيت نساهم في الديفلوبمون ديال لونتربريز. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه الفونكسيون RH شرحتها لكم. دونك بقى لينا دابا غير فونكسيون وحده باش نسالوا هاد لي فونكسيون دونتربريز، ولا نقدروا نديروا جوج. باقي لينا فونكسيون كوميرسيال، بقات لنا غير فونكسيون كوميرسيال. فونكسيون كوميرسيال يعني اشا فونت، غنشوف فيها الماركتينغ، غنهضروا فيها مزيان على الماركتينغ، حيت غنهضروا على فونكسيون كوميرسيال في لونتربريز راه فورسيمون كنهضروا على الفونكسيون دو ماركتينغ. دونك جيسبر انكم استفدتوا. Au revoir.